بسم الله الرحمن الرحيم. حلقة جديدة من تعالوا نفهم روماتيزم. النهاردة هنتكلم في عجالة عن روماتيزم الأطفال. أولا أنا معايا دبلومة الاتحاد الأوروبي في روماتيزم الأطفال. أنا واخد دكتوراه في الروماتيزم العام كبار وأطفال يعني، واخد دبلومة من الاتحاد الأوروبي تعادل ماجستير يعني في روماتيزم الأطفال. كلمة أطفال في الروماتيزم معناها تحت سن 16 سنة. يمكن في تخصصات اخرى بتقول 18 سنه زي الطب الشرعي مثلا، وفي 12 سنه زي امراض البطنه بيقولوا 12 سنه فما فوق كبار، اقل من 12 سنه اطفال. احنا كروماتيزم بنقول 16 سنه. فاي نوع من انواع الامراض الروماتيزميه المناعيه او الامراض الروماتيزميه قبل سن 16 سنه اسمها روماتيزم اطفال. طبعا روماتيزم الاطفال ده بيشمل امراض كتيره جدا. في امراض بتبقى شبه الكبار بس بتبقى في الاطفال، وساعات بتبقى مختلفة شوية. يعني مثلا صدفية الأطفال، التهاب المفاصل الصدفي في الأطفال اللي هو التهاب مفاصل شبه الروماتويد بس معاه صدفية، ده بيبقى إلى حد كبير شبه بتاع الكبار. التهاب المفاصل متعدد المفاصل موجب العامل الروماتويد، نوع كده اسمه روماتويد فاكتور بوزيتيف بولي ارتيكولار ارثرايتس في الأطفال، ده بيشبه إلى حد كبير روماتويد المفصلي بتاع الكبار. الذئبة الحمراء الطفولية بتشبه إلى حد كبير برضه ذئبة حمراء للكبار، لكن فيها بعض الاختلافات. في أمراض تانية بتبقى شكلها في الأطفال مختلف خالص عن الكبار، منها بعض أمراض روماتيزم المفاصل الطفولي اللي هو زي حاجة اسمها أوليجو أرتيكولا، اللي هو التهاب المفاصل قليل المفاصل، خصوصا لو كان في نقص في طبعا المفاصل عن أربعة، يعني أربعة فأقل في المفاصل المصابة. وبيبقى في حاجة اسمها ANA أو مضادات الأنوية بتبقى موجبة، وبيبقى عامل الروماتويد سلبي مش إيجابي، وبيبقى غالبا ده بيحصل قبل سن ال6 سنين، وبيبقى في البنات أكتر من الولاد، وده مرض منفصل تماما مفيش زيه أصلا في الكبار. في بعض أمراض الروماتيزم تانية برضه بتبقى في الأطفال بس، زي الحمى الروماتيزمية مش متوقع نشوفها بعد سن 15 سنة. زي بعض الامراض الحمى اللي بيسموها الحمى اللي هي الحمى اسمها بريودك فيفر، الحمى المتكرره على مدد متكرره يعني، او اسمها الحمى المتكرره او اللي هي بتيجي في مواسم او في اوقات محدده، زي مثلا حمى البحر المتوسط. دي برضو صعب تبدا بعد سن 16 سنه، فهي بتبدا اساسا في الاطفال. فمجموعه امراض الروماتيزم اللي بتبدا قبل سن 16 سنه محتاجة طبعا دكتور الروماتيزم الأطفال هو اللي يتابعها، بالتعاون طبعا مع دكتور الأطفال العام، لازم يكون في دكتور أطفال معاه. هل هو أقرب للروماتيزم ولا أقرب للأطفال؟ مش هندخلكم في المشكلة دي، لكن المفروض ما دام عندك التهاب مفاصل أو روماتيزم أطفال فأنت تتابع مع حد معاه دراسة في روماتيزم الأطفال، ده الأصح. أنا عن نفسي بتعاون مع زملائنا في الأطفال يعني اللي هم الأطفال العامة يعني. لو في حد واخد اطفال وواخد معاه دبلومه او ماجستير في روماتيزم الاطفال بيبقى افضل طبعا يعني من الاطفال العام. الفكره كمان انه المرحله الانتقاليه دي مهمه جدا، الفتره ما بين 12 ل 16 سنه لازم هنا يكون بالتعاون ما بين دكتور الروماتيزم الاطفال وروماتيزم الكبار والاطفال في نفس الوقت. فيعني التعاون بين التخصصات المختلفة ده شيء مهم جدا جدا جدا. احنا بنسعى دايما ان يبقى في ما يسمى بالمالتي ديسيبلينري تيم، او احنا بنقولها بالعربي الكونسولتو او الكونسلتيشن، يعني ان يبقى في اكتر من دكتور في نفس الحالة بيتابعوا نفس الحالة. احنا كتخصص روماتيزم بنسعد جدا بالتعاون مع زملائنا في كل التخصصات، وما بشوفش اي حرج او اي عيب ان ابعت الحاله، مثلا حاله جلديه مثلا فيها صدفيه، ابعتها لزميلي في الجلديه اقول له المريضه دي عندها التهاب مفاصل صدفي، لو سمحت ساعدني في وصف العلاج المناسب للصدفيه بتاعتها ما يتعلق بالجزء الجلديه بتاعها. لو عندي حاله ذئبه حمراء وفيها تعب في الكلى، فالصح ان انا ببعتها لدكتور الكلى يتابع معايا ما يتعلق بالكلى مع علاجي انا بتاع الروماتيزم عشان ما يحصلش تعارض. واحدة عندها روماتويد وحامل فبتتابع معايا مع دكتور النساء نفس الكلام. دكتور الروماتيزم بيتابع مع دكتور روماتيزم الأطفال ومع دكتور الأطفال في حالات روماتيزم الأطفال. طيب روماتيزم الأطفال ده بيخف ولا لأ؟ ده سؤال مهم جدا.
في جزء مش بطال من امراض روماتيزم الاطفال ممكن تتحسن تماما قبل سن 16 سنه، من ضمنها روماتيزم المفاصل اللي هو الطفولي اللي هو الجي اي اي، في نسبه كبيره منه بتتحسن تماما قبل سن 16 سنه. وفي امراض بتكمل لما يشبهها في الكبار بعد كده، زي الذئبه الحمراء مش متوقع انها تخف فبتكمل بعد كده كذئبه حمراء للكبار. في بعض الامراض زي الحمى الروماتيزميه زي ما قلنا في الغالب بتقف عند 21 ل 25 سنه، عشان كده حتى الحقنه اللي بتاخد حقنه البنسلين دي بيقولوا عند 21 سنه 25 سنه ممكن تبطلها، ما لم تكن قد اثرت بالفعل على القلب وعملت التهابات او مشاكل في القلب او مشاكل في عضله القلب نفسها فتؤدي الى قصور بعد كده في وظائف القلب ويحتاج بعد كده تدخل جراحي او شبه جراحي. لكن في المرحله الاولى لو احنا عالجناها كحمى روماتيزميه في الغالب ما بتكملش بعد سن 20 سنه او 25 سنه بحد اقصى. الحمى برضه زي حمى بعد متوسط برضه في كتير منها بيخف بعد سن الكبار، يعني بعد ما تعدي 16 20 سنه في الحدود دي. لكن طبعا في امراض بتكمل زي ما قلنا. المهم عندنا انه مريض الروماتيزم سواء كبار او اطفال يتابع اساسا مع دكتور الروماتيزم، ودكتور الروماتيزم هو اللي بيحوله او بيلجأ او بيطلب مساعدة باقي التخصصات. دي كانت مقدمة سريعة عن كلمة روماتيزم الأطفال، يعني إيه روماتيزم الأطفال. ممكن نتكلم بعد كده لو طلبته في بعض الأمراض المتخصصة في روماتيزم الأطفال ونحكي عن كل واحد لوحده، ونلتقي بإذن الله قريبا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.